قالت راح اعوفك انا عندي امتحان. قلت الله وياك بس انا متت. قالت ارد اركز واوصل للنجاح. قلت ما يخالف خلي تقرأ البنت. قالت راح اعوفك فترة واجيك. قلت عادي حبي بس اني ضجت. قالت ليش حبي تحبني حيل؟ قلت اموت عليك هسه تذكرت. روحي اقري وخلي بالك بالنجاح، اهم شي اني عندي مستقبلك. قالت زين حبي هسه انا اروح. قلت روحي حبي وانا اتناطرك. هي راحت واني ادعي بقيت يا رب تنجح. حيل تأثرت الدمعة بعيوني وقلت رب النجاح. خابرتني وقالت انا فرحانة نجحت. قلت مبروك حبي وهسه نفكر بالزواج. انسد التليفون بوجهه وحيل تفاجأت. دزت رسالة وقالت يا اخويا شوف انا ما اريدك بعد، دكتورة صرت.